رمضان كده خلص رسمي، ده هو فاضل ليلة 29 وبالكتير قوي ليلة 3. ويا أمير أنا مش بس ضيعت رمضان، أنا كنت في رمضان أسوأ من قبل، ورمضان خلص، فاز اللي فاز وخسر اللي خسر، وأكيد خلاص ما عنديش أمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي، أهلا بكم. بس بقى يا أمير، أنت كل مرة تيجي تقول لي إن عندي أمل، أكيد ما عنديش. طب والله العظيم عندك أمل. اسمعوا الحديث ده عن النبي صلى الله عليه وسلم، واللي على قد ما هو مخيف على قد ما هو مريح وبيدي أمل. قال صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، ثم يسبق عليه الكتاب فيختم له بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، ثم يسبق عليه الكتاب فيختم له بعمل أهل الجنة فيدخل. وفي بعض روايات وطرق الحديث قال صلى الله عليه وسلم: الأعمال بالخواتيم. في واحد من أول رمضان ما فوتش ليلة لما قامها، وهيبص النهاردة لعمله بعجب، بكبر، بإحساس إنما أوتيته على علم، أنا شاطر وأستاهل، أنا جامد، أنا مفيش مني، فيفقد كل حسنة هو عملها. وفي واحد النهاردة قام رمضان من أوله لآخره، هيجي يقول بس نستريح بقى ليلة العيد، مش حوار يعني لو ضربنا لنا سجارتين، لو رفعنا لنا حاجه لزوم الاحتفال، نزلنا مع البنات ننبسط يا عم، وهو يظن انه بده لا يؤثر في عمل، وهو قد يكون بيضيع كل الحسنات اللي عملها. وفي واحده كانت بتجري على المسجد عشان تلحق صلاه التراويح والتهجد، ولكنها قاعده بتخطط من دلوقتي هتلبس انهي لبس لا يرضي الله عز وجل، وهتحط ميك اب يشوفوا خلق الله كلهم، تستم بيه الناس وهي رايحه تصلي العيد، وتضيع اجر كبير من اللي هي عملته. النبي صلى الله عليه وسلم قال الواحد ممكن يعمل عمل اهل الجنه يبقى فاضل له حتة صغيرة ويخشها، فعمل بعمل أهل النار، خاف لأنه قد يختم له بذلك فيدخل النار. فيا أخواتي، اللي قام من أول الشهر يحمد ربنا سبحانه وتعالى، يقول له: يا رب أنت اللي أعطيتني النعمة دي ولك الحمد، ويحسن الختام بطاعة، نستقبل العيد بتوبة، نفرح ونبسط ونخرج، يا عم نروح نلعب لنا جيمين بلاي ستيشن، بس اوعى على اللي يشيل قمار وحرام، اخرجي مع صحباتك واتبسطوا، بس في مكان يليق وبما يرضي الله، وانتوا لابسين الحجاب الشرعي. لو لسه ما تبتيش وخدت القرار، خدي القرار، انزلي صلي العيد، العباده وانت محترمه العباده وبتحسني وداع رمضان، والا تبقوا بتضيعوا الاجر اللي انتوا خدتوه. وفي واحد تاني يا حبيبي ويا اخت ضيع من اول ليله في رمضان لغايه النهارده، وهيلحق النهارده. انا والله العظيم اللي خد بايدي لطريق ربنا كان وتر ليله 29 رمضان، طب ما لحقش ولا ليله في رمضان، وجه بعد يا سيدي نهايه رمضان في ليله العيد، استشعر الحسره والالم، استشعر ندم، رغبه في التوبه والرجوع لربنا سبحانه وتعالى، قال له: يا رب انا اسف والله ومش هضيع رمضان الجاي، يعمل بعمل اهل النار حتى يكون ما بينه وبينها الا ذراع، خلاص ضيع رمضان، فيستغفر، وده عمل اهل الجنه، ممكن يختم له بذلك ويقبل عند الله. فان لم تحسن الاستقبال احسن الوداع. وصل لك الفيديو ده ليله 29، قوم وصلي منها اللي تقدره، ربنا من علينا بليله 30، يلا بينا كمان وكمان شغل وطاعه. وصلك بعد ما فاتك رمضان، توب واستقبل العيد بفرحه وسعاده ترضي الله لا تغضبه، وخد في قراره نفسك اللي بيعتصرها الالم، اللي بيعتصرها الزعل والندم على تضييع رمضان، ان يا ربي انا رمضان القادم هستقبله وانا تائب، من دلوقتي لغايه رمضان الجاي انا بحضر نفسي. فيبقى عندك امل ولا ما عندكش؟ الامل لا يقطع من الله ابدا، يقبل العبد ويجزيه ويعطيه في لحظه صدق. تمام؟ والى هنا ايها الاحباب ينتهي الفيديو بتاعنا النهارده. قبل ما تمشي بقى، لايك الفيديو، لايك لصفحه الفيسبوك، سبسكرايب على اليوتيوب، فولو على الانستجرام، شير في الخير الدال على خير كفاعله، اعمل الدعم على باتريون، لينك الدعم في اول كومنت على الفيسبوك او كومنت على اليوتيوب في الديسكربشن على اليوتيوب. انا بحبكم في الله، نفسي اقول لكم تابعوني على هاشتاج رمضان مع امير 2023، ولكن سبحان الله، الحمد لله الذي اتم علينا الشهر، ومين عارف ويا مين يعيش يمكن نلتقي في رمضان مع امير 2024، بس وانا وانتم حالنا افضل باذن الله. جزاكم الله خيرا، كان معكم امير منير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.